بالمخيم تريد الماي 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 حرماي، وعلى حشاي الشرب يا نفس يا نفس حرماي. اسمع عن نهر بالصوت حر ماي، صريخ اطفال زاد الحزن بيه بيه بيه، وحق الواحد الما بي ابشراك شراكه ويا الحزن قلبي. ابشراك يا شامت افرح الليله الليله، ابشراك وقع عباس راح امشي سبيل. يا زينب يا وقع عباس راح امشي سبيل، وقع عباس. اسمع زينب سلام الله عليها عندما حضرت إلى ذلك الجسد المسجى على رمضاء كربلاء، إلى أن وقع عمود الخيمة، حست زينب بأن العباس، وكأني بها ذهبت إلى ذلك الجسد. المن هالجسد خليك ويا زينب، إذا تقدر روح للطف امشي ويا خطواتها. المن هالجسد معقول عباس، مو معقول أشوفه وما عرفته ما عرفته. إي عباس هذا بس السيوف ما خلت كتر صاح على جثته. خويا شلون تقبل بين الارجاس اظل امشي وحيده ودمعي سكته، وادريبك شهم يا لغيرتك نار، والمثلك حشا ما يفارق اخته. فدوى روح لدمعتك. زينب تقول خويا الليل خيام عندي ايتام ايتام، يا ابو الغيره اش تظن جفني طبقته. خويا الليل خيم عندي ايتام ايتام ايتام، يا ابو الغيره اش تظن جفني طبقته. خويا الليل خيم وحدي ظليت الخدر يمك امانه لمن تركته. يا زينب احس يم خيمتي كان خطوة ذياب ذياب. خويا احس يم خيمتي كان خطوة ذياب، واشم ريحة غدرهم حان وقته. معاتب اجيتك جابني الشوق، ابكي على الغيور البيك شفت اخويا. لقيت بسيل دمك اسمي مكتوب، خويا لقيت بسيل دمك اسمي مكتوب، كنت اجري ويا دمك من كتبت اخويا. لقيت على جفوف اثار دمعات، وقت ما طاحت الجربه مسحته. يا تدنيت وسمعت شفافك تقول ردت الماي يوصل سكنه ردته. يا رقية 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 وياي. رقية وياي جت مرعوبة ما تنام، وسكنة تقول يا عم عذرته، الكسر قلب الرضيع المات عطشان، من تأخرت ذبحه ورد. واثق العيساوي يقول ما عاتب اجيتك جاي ابكيك، الم قلبي الك واشكي لعلته، واقول لك يا رحت مو وقتك تروح، يا من كل العمر بيدك ملكته. اسمع اسمع، تقول له وديني الارض ما بيها ذكراك، وديني السما ما بيها انت. خويا ابو فاضل، وديني الارض ما بيها ذكراك، وديني السما ما بيها انت، اجيت امسح عيونك كلهن تراب تراب تراب. وحن عبايتي بدم المسحته، اجيت اخذ جفوفك ترعب اعداء. شو تسوين بيهن مولاتي؟ اسطر بيهن اللي ما سطرته، وديني بدرب بس نحرك وياي، برمح لو ينرفع راسي رفعته، وديني الارض ما بيها ذكراك، وديني السما ما بيها.